البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كي دايرين مع هاد السخونيه ديال الجو؟ المهم انا جيت لكم بواحد الوصفه اليوم زوينه ديال كتكون من جوج مكونات وسهله ورخيصه، كتكون في اي بيت. النافع وحبه حلاوه كتخرج لي غاز من الكرش وكتبرز المناطق الانثويه، كتبرزهم وهادي راه مجربه زوينه بزاف. المهم كنشدو معلقه ديال النافع. ها هما انا دايراهم هنايا، دايراهم مخلطين بجوجهم، النافع وحبه حلاوه باش ما نكثرش عليا بزاف. وهاجي شاده قرعه فيها الماء دافي. كنشد معلقه بحال هكا صغيره، كنديرها في داك الماء دافي. كنشد المعلقه الثانيه، المعلقه الثالثه، صافي. كنسد القرعه صافي، ونخليها ناخذها بحال هكا ونخليها شي ساعتين، بحال بالحساب ساعتين صافي، حتى يبان لكم اللون ديال الماء بدا كيتبدل صافي. وبقاو تشربوا منها من الليل منين تبغيو تنعسوا. شربوا كاس راه زوينه، اللي عنده كاع الانتفاخ في الكرش كتفش الكرش وكتبرز المناطق الانثويه. وشكرا بزاف، وتابوناو عندي